الخير عليكم. انا راه باقي ما نعستش، انا باقي ما نعستش، جيت من البارح ما صورتش لكم الصراحة في الليل وداكشي كامل، حيت الصراحة كنت ركبت في الكيران وكان الليل وما كان كيبان حتى شي حاجة. هادي 6 ديال الصباح كلشي باقي ناعس. جينا لواحد البلاصة تيقولوا لها باموكالي. باموكالي هي واحد الجبل مصايب بالماء المعدني ولا ما شنو، ماشي معدني. شوف بعدا قبل ما نبقى نهضر لكم، شوفوا واحد اللعيبة الفوق في السما تتبان لكم. شوف هذه 6 ديال الصباح. المهم كيفاش غادي تجي، الناس قالوا لي بدا تقول لنا الاثمنه ديال هادشي اللي تدخل ليه وهادشي اللي كتمشي ليه وال transport وكلشي. المهم انا غادي نقول لكم فين كنت. انا كنت في اسكي شهير كيف ما شفتوا في ال vlog اللي فات. ركبت، اللي بغى يجي لباموكالي خاصو يجي. واه هادشي واعر، شوف هادشي راه naturel، ماشي هما اللي مصايبينه، ولكن المنظر اللي واعر هو هذا. ولكن مازال غادي نمشيو لكابادوكيا اللي غيكون فيها هادشي زوين بزاف. انا كنت في اسكي شهير، من اسكي شهير باش تجي باموكالي خاصك تركب لدينيزلي. واخا تكون في اسطنبول الا بغيتي تجي لباموكالي خاصك تركب لواحد المدينة سميتها دينيزلي. انا ركبت ب 65 ليرة. ما غاديش نبقى نقول لكم هي بشحال بالدرهم لحقاش le taux ديال le change كيطلع وكيهبط، فغادي نقول لكم غير الليرة وانتم تتحولوه. ومن دينيزلي لهنايا كتركبوا في ميني بوس ب 4 ليرة. هاد ال parc شي حال حتى 8 ديال الصباح ودابا تقريبا شي 7 وقسمين، فخاصني نتسنى واحد شوي كيكا تيتحل. باموكالي راه معروفة بزاف، ضروري غادي تكونوا شفتوها حيت كاينه وحده في العالم كامل، فيها واحد بحال الضايات ديال الملحة، ما عارف شنو داكشي مخيبر. انا غادي ندير لكم التصويره ديال الدرون من الفوق كيفاش دايرة وشوفوها، وغادي نحطها لكم في خريطة باش تشوفوا بالضبط فين كاين. وكاين مناظر واعرين الصراحة، مزيانه نيت جيت مع ال lever du soleil باش تشوفوا هادشي كيفاش داير. دخلوا بالفلوس ماشي فابور، دخلت له تقريبا ب 35 ليرة، اللي غالية الصراحة هنايا بالنسبة ليهم، لحقاش 35 ليرة دير لك بزاف ديال الحوايج هنايا. المهم قبل ما تدخل خاصك تحيد الصباط لحقاش الارض كاملة فازقه بحال هكا ما داكشي، فاش غادي يضرب الضو في هذاك اللعيبات ديال الماء كيبان واعر جدا جدا جدا. المهم حنا غاديين تيضرب الضو غادي نوريها لكم. ما وريتكمش الطوبيس، ما وريتكمش الكار، ما وريتكمش كلشي لحقاش الصراحة ما كان مزيان انني نصورو، ولكن ما صورتوش لحقاش كانوا حدايا الناس وداكشي، وشو ما تبقى تصور فيهم حيت هنايا الناس في شكل تيبقاو يشوفوا فيك المهم تتجيهم في شكل على حسب. دابا ديك البلاصة اللي كنت فيها كانوا فيها الناس بحال الا قلتي قدام شوية، donc فهمتي. ولكن الكيران عندهم واعرين بزاف، الكيران عندهم ناضي، تيجيب لك الماكلة بحال راك في الطيارة، تيجيب لك الماكلة جالس قدامك تلفازه جالس مرتاح. ما عندهمش 4، عندهم 3، واحد بوحدو جوج كراسة وال couloir الضو داكشي. بدا هذاك ال garçon ال chauffeur كلشي لابس كرافات، كلشي زوين فهمت. المهم داكشي زوين. المهم انا جيت نوريكم باموكال، ما جيتش نوريكم الكيران، mais واخا هكاك غادي نوريكم الكيران فاش غادي نكون خارج من هنايا. غادي نمشي لمدينة اخرى اللي غادي تكون في ال vlog الجاي، غادي تعرفوها في الاخر ديال هذا ال vlog هذا، كملوه باش تعرفوه. برا هادشي شنو هو؟ كاين شنو هو كيتساوى، كاين داكشي زوين بزاف. Çok güzel، çok güzel، çok güzel. ما بقينا نعرفوا واش نهضروا بالشينويه ولا بالتركيه ولا à part هذوك اللعيبات اللي عامرين بالماء دايرين لهم واحد اللعيبات، هو نفس ال parc نيت بحال هذاك الشيء ديال واليلي وكذا. انا الصراحة ما عنديش مع هادشي ديال الحجار الاثار وداك الشيء اللعيبات. المهم بزاف ديال الحاجات ما تيبانوش هنايا في ال vlog. الا غبرت عليكم في ال vlog غتلقاوني في انستغرام. في انستغرام ديما غادي تلقاوني في les stories، ديما كل نهار كن partager، يعني غادي تدخلوا تما غادي تعرفوا بزاف ديال اللعيبات وتشوفوني في بزاف ديال القنوات اللي ما تيبانوش هنا في ال vlog. كيجيو كيعوموا هنايا، هذاك الماء فيه شي لعيبة كتبداو مولاي يعقوب ديالهم هو عين الناس كيكون كملات قرايتها تكون بحال هكا. انا خليت ال sac ديالي عند واحد خونا تما، ما عرفتش كاع، هضر معايا بالتركيه قال لي خلي sac ك وداكشي وسير. هو vraiment ما نقدرش نطلع تما بال sac وداكشي حيت ثقيل. قلت له صافي واخا غنمشيو نشوفو واش داه ولا ما داهش ولا عاس. انايا المهم هذه محطة الكيران ديالهم عندهم تحت الارض، واعرة بزاف نقية وكذا. المهم شوفو كي داير. يلا وصلنا دابا الفتحية. ما عرفتش واش تسمعوني ولا لا. المهم هنا فين غادي نكمل ال vlog، حيت هاد الفتحية غادي ندير لها vlog بوحديتها. هاد ال vlog كان في باموكال، كنتمنى يعجبكم. ما كنبغيش نطول بزاف باش ما تملوش، كنبغيش ندير لكم ديك 19 17 20 ولا فيلم قصير، هذاك ماشي vlog. المهم j'espère يعجبكم هذا ال vlog هذا، وديروا like ديروا داكشي كامل. مازال غادي تشوفوا بزاف ديال البلايص. الرحلة ديالنا يلاه بدات، راه كنت جالسة في الدار انا دابا عاد سافرت بوحديتي. المهم نتلاقاو في vlog اخر في شي بلاصة اخرى ان شاء الله. وال sac قبيلة ما داو منه حتى شي حاجة. تصوروا السيد ما تنعرفو ما حتى شي حاجة، دا لي ال sac وما خدا مني حتى شي حاجة وما قاسو ما حتى شي حاجة، جيت لقيته هو. المهم نتلاقاو في vlog اخر.